قديرة وجليلة. صراحة يكون الشعور الجلوس بجانبها شعور مختلف، وذلك لعظم ما قدمته لهذا البلد. هذه السيدة الجليلة هي زليخة بوار من مواليد 1930 بتلمسان. تلقت دراستها الأولية بمدرسة دار الحديث على يد مشايخ عدة، من بينهم الشيخ الإبراهيمي. وبعد اندلاع الثورة المباركة التحقت بالثورة التحريرية، حيث عملت فدائية ومنسقة لمراكز الفدائيين. بعد الاستقلال التحقت بالجمهورية المصرية، حيث تلقت تكوينا متخصصا، ثم عادت لتصل أستاذة في مدرسة صغار المكفوفين بالعاشورية بالعاصمة. وبعد التقاعد وبعد التقاعد عادت إلى مسقط رأسها تلمسان، حيث أسست جمعية أمان المكفوفين التي لا زالت ترأسها إلى حد الآن. ومما يلاحظ أنها عضو مؤسس اتحاد النساء الجزائريين. الموضوع التي ستقدمه لنا اليوم هو بعنوان كفيفة من وحي الثورة، تتخذ من تجربتها كمرأة كفيفة مع الحياة وتبرز أهم تحديات المتمثلة في نشاطها الثوري. فلتتفضل مشكورا. سيدتي الكريمة، أخذ من المولد سنة المولد 1930 أنها من مواليد الثلاثينات، وهي التي صدق فيها قول الإمام عبد الحميد بن باديس: يا نشأ أنت رجاء ونور بك الصباح قد اقترب. لأن قيلت الكلمة فأول نوفمبر كانت أكبر 24 أو أقل من 24 سنة، فهي من ذلك الجيل. فعلا أنها درست كذلك بدار الحديث وما أدراك ما دار الحديث، ومرت على الثورة، وقد شاركت على ما سمعته سابقا بما يسمى حرب العبور أو حرب أكتوبر بالمشرق العربي، الحرب التي انتصرت فيها الجيوش المسلمة المصرية على الكيان الإسرائيلي. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. وصلى الله على سيدنا محمد الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سادتي المحترمين، سيداتي المحترمات، بماذا أفتتح كلمتي المتواضعة التي لا تظهر شيئا ما أمام هؤلاء الأساتذة، وبالخصوص هذا الأستاذ الذي قد تكلم وجمع فأوعى وذكرنا بكل شيء، ولم يترك لنا موضوعا ندخل فيه، فقد لملم كل شيء. شكرا سيدي الأستاذ، فقد أنرت لنا سبلا كثيرة كانت تكاد تكون مختفية عنا. فماذا تريد أن أحدثكم عن شخصية ضعيفة، شخصية متواضعة التي لا تظهر شيئا أمامكم، ولا تكون نقطة صغيرة من محيطات كثيرة وبحار كبيرة. فماذا تريدون أن أتحدث وعن ماذا أتحدث؟ فكما ذكر أنني ولدت في شهر أوت 10 أوت سنة 1930، وأصبت بمرض يدعى الحصبة والجدري وأنا في الخامسة من عمري، فقد أصاب مني البصر، والحمد لله فلن يصيب البصيرة. فقد كانت البصيرة منيرة ولا زالت لحد الآن في مستواها القوي والحمد لله. فبعد 2 أو 3 من العلاج واليأس يعني من الشفاء، فقد أدخلني أبي رحمه الله السيد الحبيب جواد إلى الكتاب، إلى يعني كما نقولوا الجامعة، فبس نتعلم القرآن الكريم، نحفظ القرآن الكريم لغاية ما وصلت إلى سورة مريم كفاية عين صاد. ثم كان الشيخ البشير الإبراهيمي رحمه الله صديقه الحميم، لأن أبي كان فردا من اللجنة الدينية التي أسست دار الحديث، وكان دائما في جمعية العلماء. فطلب منه، قالوا لي يا سي حبيب لازم البنت هذه نشوفوا لها طريقة
كي تتعلم. قال ومن يريد أن يعلمها وهي كذب قال أنا أتكفل بذلك. فجمع معلمين دار الحديث كلهم وعرض عليهم المشكلة، فلن يوجد أحد إلا الشيخ محمد بن أحمد رحمه الله. قال أنا أتكفل بها وأنا أعلمها وأضمها إلى القسم الذي أنا أعلم فيه. وكان القسم الثالثة ابتدائي، فأجلسني بجانبي لأن المقاعد كلها كانت عامرة بالبنات، فكانت 30 أو أكثر من 30 بنت في ذلك القسم. فكنت دائما بجانبه وكان دائما يشرح لي الدرس مرة أخرى بعد ما يشرح للجماعة. وكان يحدثني عن أبي العلاء المعري ويحدثني عن عبد الله بن أم مكتوم الذي أنزل في حقه الآية بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. وكان يحكي لي قصته حتى لاستشهاده بين صفوف المجاهدين. وكان يحدثني عن حسين يعني المعاصر. فشيئا فشيئا يعني استمرت في الدراسة واستطعت أن أتمشى مع البنات الموجودات هناك، وكنت أمتحن مثلهن في كل مناسبة يعني في جميع الفصول، حتى وصلنا إلى مرحلة الشهادة الابتدائية. أول شهادة ابتدائية أخرجت في القطر الجزائري وقد طبعت في جامع الزيتونة بتونس، وقد أشرف عليها الشيخ العبد التبسي رحمه الله. وكان الامتحان الشهادة منقسما إلى 3 ولايات، لأن في ذلك الوقت كانت الجزائر مقسمة إلى 3 عملات، عملة قسنطينة والجزائر العاصمة ووهران. وقد أجريت فيها كل امتحانات الشهادة إلا وهران، فقد أجري الامتحان هنا في مدينة تلمسان وشاركت، وكانت مساعدة يعني الكاتبة لي أختي الصغرى زبية، كانت تكتب لي وأنا أملي عليها وهي تكتب لي الأجوبة تاع الامتحان. وقد في وسط كل هذه البنات من كل الولاية قد حصلت على الرتبة الخامسة في الترتيب. والشهادة الابتدائية لا زالت موجودة إلى الآن، أجريت في سنة 50. وبعدها استمرينا في الدراسة، وكانت تعطى لنا دروس سنوية، وقد انتقلنا إلى المدرسة المجاورة وهي مدرسة عائشة أم المؤمنين التي كان يسكنها اليهود، ثم أخرجوهم وبقيت بيوتهم أقسام، فكنا قسم البنات الثانوي. ومن هناك نشأت المعلمات المترشحات إلى التعليم، وأنا كان بشير الإبراهيمي رحمه الله دائما يستخلفني في دروس الوعظ والإرشاد، يعطيني العناوين ويشرح لي وأنا أقوم مكانه حين يكون غائبا، هو أو الشيخ سعيد زموشي رحمه الله. ومن هناك استمرنا حتى سنة 56 جاء الاستعمار البغيض لعنه الله، أغلق لنا دار الحديث وألقى القبض على كل الأساتذة، فمنهم من السجن ومنهم النفي في منافي في أراضي الصحراء. ونحن الطلبة والطالبات كل أخذ طريقه إلى الثورة، فكل منهم من صعد الجبل ومنهم من عمل حتى سجن ومنهم من هاجر إلى آخره. إلا شخصي ضعيف أنا كنت دائما أمشي بدون ما أكترث لأي شيء، والله شاهد على ما أقول. لا أقول استعمار ولا أخاف منه ولا أي شيء إلى آخر يوم توقيف النار. مثل هذا اليوم، يوم النصر، يوم الشرف، يوم الرفعة، يوم الارتقاء إلى المجد للجزائر وأبنائها وبناتها. عاشت الجزائر دائما عالية مرتفعة ودائما قائدة القوافل، هي في الأول دائما يا رب. ثم بعد ذلك
كنا دائما أنا والسيدة جعلي والسيدة باب أحمد كنا دائما مع بعض الثلاثة. فكنا جمعية سميناها أخوة الوفاء. ما هي أخوة الوفاء؟ أنها ترشد النساء، أنها تعلمهن كيف ولماذا يقولن نعم، ولماذا يقولن نعم. نقول نعم للاستقلال، نقول لا للاستعمار. وكانت هذه أما إبان الثورة فكان عملنا وخصوص أنا عملي إلى توزيع المنشورات وترتيب وتنظيم المراكز لإيواء الفدائيين يومين أو ثلاثة أو يوم واحد حتى يلحقوا من الاستعمار. وكنت أجمع الأموال من ذهب وفضة وأوراق مالية وبقايا الأدوية وإلى آخره. يعني هذه الأشياء كنت أنا دائما أقوم بها في وسط. كنا ننظم الخلايا، كنت رئيس خلية في هذا الوقت. الخلية تتكون من 10 بنات وكنت أنا على رأسهن. فكنت جمعت الكثير من الذهب والفضة حتى جاء يوم النصر، جاء يوم الاستقلال، يوم النصر على الاستعمار البغيض. فكانت فرحتنا لا تعبر ولا تقدر بثمن ولا يستطيع أي فصيح من فصحاء القدامى أو الذين في هذا الوقت أن يعبروا عنها، لأن ليس لها ألفاظ تعبر عن تلك الفرحة. فبدأ بعد 3 أيام أو لست أدري 3 أو 4 جاء عندي أفراد من المكتب المؤقت لجبهة التحرير الوطني المتكون من السيد رضا كنا نقولوا الشيخ ميمون والسيد أحمد البوزيدي والسيد عبد الحميد ونسيت عفوا. فكونوا فجاءوا إلى بيتي وكونوا منظمة نسوية تابعة إلى الحزب. فأنا خفت، قلت أنا لا أعرف شيئا. فقال لي الشيخ ميمون الذي كان هو الرئيس، قال لي لا تخافي، أنا لا تخطو خطوة إلا ما نكون معك ونطالعك على الأعمال. وكان كذلك، وأعطونا مكسب في طريق ذهابنا إلى المحطة في طريق لادار كما نقول. فكانت عندنا فيلا هي المكسب، وكنا المكسب هناك، وكنا نشارك النساء في التبرعات. وتلك التبرعات كنا نجمعها وكنا نخير قرية من القرى في كل أسبوع نذهب إليها ونوزع لها الملابس والأموال وغير ذلك. حتى جاءت جمعية عالمية يقال لها جمعية كويكات، فدلوها علي وأعطتني الكثير كثير كثير يعني من المساعدات من كل شيء، لا من حليب ولا من ملابس ولا من أكل ولا من بالسؤدد ماذا أعبر. يعني الشيء الذي حتى الآلات الخياطة فقد أعطتني 40 آلة 40 ماشين خياطة من نوع سنجاب. فقسمتها على الدائرات التي كانت تابعة إلى تلمسان حينذاك، وهي كانت حتى دائرة بني صف لينا، بني صف غزوات مغنية سدو صبرة إلى آخره. فأعطيتهم النصيب كلهم من تلك لنساء الشهداء وبنات الشهداء. ومن هناك حصلنا على مدرسة كانت تابعة إلى جمعية العلماء، فأعطتهاني الجمعية الدينية، وقد أعملت منزلا وسكنة لأبناء الشهداء وبنات الشهداء الذين يقطنون بعيدا عن مدينة تلمسان. فكان لهم النوم والأكل والتعلم. فعلمنا البنات الخياطة والتريكو، والرجال علمناهم الحلاقة والصباط، زائد عن الدروس التي كانوا يأخذونها نساء ورجال. ومن هناك بقي العمل حتى جاء وزير المجاهدين وطلب مني أن أعطي له هذه الدار.
فيضمونها إلى جمعية الجيل الجديد، فأعطيته بكل ارتياح المفاتح وكل شيء، وبقينا مستمرين كذلك. احنا البنات الثلاثة في المكتب، والنساء تأتينا من كل ناحية فتشارك ونشاركها، وكذلك كنا نوزع الملابس وكما قلت في كل القرى والمداشر. وكانوا أعطونا واحد القراعي هذا بالله كبار على وقفة الإنسان فيها على شكل دراجي، من يأكل الإنسان واحدة أو اثنين لا يجوع طول النهار، فكنا نوزعها أيضا عليهم. فبقينا كذلك سنين حتى كل واحدة منا نحن الثلاثة أخذت طريقها. فكرت أنا في التحاقي بمصر، التحقت بمصر، وقد فوتكم شيئا والله لا يفوتكم إلا المكروه. فقد شاركنا أيضا احنا البنات الثلاثة في يوم تنصيب الرئيس رحمه الله الأسبق أحمد بن بلة، وقد كنت والله شهيد أنا التي ألقيت كلمة باللغة العربية ثم تلتني السيدة ظريف الزهراء زوجة رابح بطاط في ذلك اليوم. وكذلك شاركت في افتتاح صندوق التضامن، ومن ذلك الحين بقينا في العمل حتى كما قلت لكم ذهبت إلى مصر، أخذت أوراق وذهبت إلى مصر بنية متابعة دراسة الأدب، ولكن لما وصلت إلى هناك طلبوا مني أن أكون في ميدان المكفوفين أحسن، لأن وطننا جديد في الاستقلال وليس عنده هذا الفرع لتكوين الكفيف. فقبلت بكل ارتياح وتعلمت هنالك البرايل وكيف نعامل الكفيف وكيف نساعده على الحياة، وتعلمت أيضا الضرب على الآلة الراقمة، وتعلمت أيضا توزيع الهاتف، وبقيت هناك قرابة عامين. ثم عدت إلى هنا بدبلوم أستاذة في ميدان الكفيف، فضمتني وزارة الصحة التي كانت تحت إشراف السيد التدين الهدام رحمه الله، وقد أخذني هو بنفسه إلى مدرسة عاشور ونصبني هناك، وبقيت أعلم مدة 16 سنة حتى كثر علي الشيء، لأني كنت أعلم وربة بيت ورئيسة القسم الاجتماعي بباب الواد تابع إلى منظمة المكفوفين، فلن أستطيع أن أقوم بهذا كله، فبقيت في التعليم والمنظمة إلا قليل، والبيت يعني كواجب أقوم به. ثم أخذت التقاعد وأنا صغيرة في السن، لأن حسب لي عام بعامين، مع أني شاركت مشاركة ضئيلة جدا فيه. وقد أيضا شاركت باسم المرأة الجزائرية في حرب أكتوبر، حرب السبعية نتاع أكتوبر، فكنت أذهب إلى جميع المنتديات وأشرح لهم المرأة الجزائرية من هي وماذا كانت تفعل وماذا كانت تعمل في أيام الجهاد، حتى تبرع الأستاذ حسين هيكل أظن غني عن التعريف الصحفي الأكبر في الشرق الأوسط عن مؤتمر صغير مع النساء السفراء العرب والمسلمين وبعض النساء السيدات الكبيرة في مصر، فكنا يمطرونني بأسئلة كثيرة وأجبت، واستمر الملتقى مدة ساعتين، وقد كرمه الله الأستاذ هيكل حسنين. وبقيت هنالك في عملي وأتابع التعلم حتى نهاية المدة المحددة لي، ثم عدت إلى وطني العزيز، إلى وطني الحبيب، عدت إلى الجزائر العاصمة، ثم زرت مدينة تلمسان زيارة خفيفة، وعدت إلى التعليم في مدرسة العاشور، وها هي موجودة معنا
وردة من الورود وباقة من الزهور التي كانت في ذلك الوقت تتعلم، والحمد لله هي متعلمة مثقفة إلى آخره. يعني أفتخر بها وأتفخر بها وبأمثالها. وما زلت إلى في ذلك الوقت فكرت في تكوين هذه الجمعية، جمعية آمال المكفوفين، في سنة 1994 في 6 أوت. في 6 أوت أسست هذه الجمعية، يعني تقارب 20 سنة. هم مع الأسف الشديد اسمحوا لي ليس لها مقر يذكر، فمقر كله ثقب وكله أمطار تنزل عليه، وسلم طويل عريض جدا لا يستطيع الكفيف أن يصعده كل يوم. فقد أصبت بمرض من شهر ديسمبر، فلن أذهب إليه إلا 3 مرات لأنني لا أستطيع أن أتسلق تلك الدرج كلها، وأتسلق ذلك السلم كله. فالآنسات الوفيات المخلصات، كاتب العام تاعي الآنسة خديجة حسين، والنائبة الآنسة فاطمة الزهراء، وبعض العضوات الكريمات مثل دليلة ونادية، وكلهم يقومن بأعمالي وأنا معهم بالهاتف طول النهار حتى يفرج الله. وربي يهدي مسؤولين الأعزاء، مسؤولين المحترمين، أن يعطونا مقرا أرضي نستطيع الدخول إليه بدون ارتقاء سلالم. وأنا دائما مع الكفيف ومع الجزائر حتى الرمق الأخير من حياتي، فلن أتوانى ولن أتخلف يوما ما إلا إذا كان اشتداد المرض فقط. فأتمنى أن يعيننا الله، وأن نرى دائما جزائرنا الحبيبة دائما في علو ودائما في ارتفاع وتقدم، حتى تصل إلى دور العز ودور وسؤدد المجد إن شاء الله، وتكون هي الأولى قائدة للقوافل. واسمحوا لي هذا قليل من كثير لأنني لا أطيل عليكم أكثر، فقد قدمت ما لا يكفي أو لا يكفي، وأنا لا أستحق هذا الشرف كله. فأنا أعتز بهذا اليوم اعتزازا كبيرا، وأعتز بالأساتذة الكرام الذين قدموني وفضلوني في هذا اليوم، وأنا لا أستحق هذا كله، فأشكرهم الشكر الجزيل. كما أشكر سلطاتنا المحترمة التي ساعدتنا إلى حد الآن ويتمد إلينا يد المساعدة، ونتمنى أن يتم الله علينا بمقر لائق حتى أستطيع أن أمارس عملي بكل اعتزاز وفخر. وأنا أشكركم وأدعو للجزائر بالانتصارات دائما، وليس بعيد انتصار يوم 19 مارس الذي ظهر فيه الحق عن الباطل، فليحذر الحق ويزرق الباطل إن شاء الله، وتبقى جزائرنا دائما عالية رافعة الرأس، رأسها دائما مرتفع ورايتها دائما ترفرف في السماء. والرحمة لشهدائنا الأبرار، والصحة لمن الذين ما زالوا على قيد الحياة. وأشكركم دائما، ونتمنى من الجيل الحاضر والجيل القادم أن يأخذ باله جيدا من بناء الجزائر والتقدم في ميادين العلم والثقافة وميادين العمل كذلك. ولم أقل أكثر من هذا، ولو أوتيت فصاحة قص بن ساعدة في القديم ما استطعت أن أوفي وطني حقه، وما استطعت أن أوفي أبطالنا حقهم، وما استطعت أن أوفيكم أيها الحاضرون الكرام حقكم ومساعدتكم لشخصي الضعيف الضئيل. وسلام الله على من اتبع الهدى، وإلى ملتقى آخر. الشكر الجزيل للسيدة جوار على هذه الكلمة القيمة، والتي هي ترى أنها متواضعة ولكن هي قيمة، يعجز اللسان عن وصف قيمتها.
السيدة حدثتنا من خلالها عن أهم مراحل حياتها منذ الولادة وحتى مراحل حياتها الأخرى، والتي عرفنا من خلالها قوة ومدى إرادتها التي أذلت بها كل حدود الصعوبات، والتي نتخذها نحن المبصرون ونحن الأصحاء كأعذار لإخفاقاتنا، وذكرها لتجربتها مع همجية الاستعمار، مرورا بكفاحها ضد هذا الاستعمار، واصفة لنا فرحة يوم الاستقلال ثم استمرار نضالها حتى بعد الاستقلال إلى يومنا هذا، وهي مشكورة جدا لهذه الكلمة. ونحن نقول لك سيدتي أن تواضعك في هذا يجعل منا أقل من العدم إذا كانت المقارنة بينك وبيننا.